زوال نعمة الغير هذا هو أمر مكروه وغير جائز تماما، وإنما يؤدي إلى مرض شديد من أمراض القلوب، وهو حسد الإنسان لغيره. والحسد قد يؤدي بالإنسان والعياذ بالله إلى أبشع الأمراض بل وإلى الموت. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: لا يجتمع في قلب عبد الإيمان والحسد. أعزائي المشاهدين، موضوع حلقة اليوم وبرنامج الأمم الأخلاق عن الحسد، ومعنا من خلال هذا اللقاء فضيلة الشيخ محمد فاروق الداعية الإسلامي وإمام وخطيب بوزارة الأوقاف. أهلا بفضيلتك معنا يا فندم. أهلا بك فضيلة الشيخ محمد. يعني حديثنا عن الحسد كأحد أمراض القلوب هو حديث يحتاج إلى تفصيل. اسمح لنا أن نخرج للتقرير ثم نعود مع فضيلتك لنبدأ تعريف المشاهد بالحسد. إن شاء الله.